تحية الفرح، تحية المرح، تحية الود، تحية النكتة الجميلة دائما من برنامج اكو فد واحد، هذا البرنامج المميز من قناة السومرية. احلى ضيوف واحلى جمهور، احلى فريق عمل، والاحلى والاجمل هم مشاهدي البرنامج. وتحية حلوة الجميل الرائع ياسر سامي. انت جميل، انت قهرتني والله. انا اشوفك تباع بقى عبالي كاتب. لا لا لا، ما لا. كاتب. والله. والله. حبيب قلبي. على glass بس بدي يشوفوها. مساء الخير عليكم، كل الحب لكم، والله نحبكم ونشتاق لكم كلش هوايه، ونتمنى شوفتكم على مدى الاسبوع كله. تعالوا وياي نرحب بيكم. اكيد اول شيء احلى ناس في الدنيا قاعده تتفرج علينا الان بكل مكان بالعالم، الايميلات اللي توصلنا من اي مكان بالعالم، نقول لكم حياكم الله وحيا الله الجالية العراقية بكل العالم وحيا الله العراقيين وين ما صاروا، تحية لهم. ايضا تحية حب تجينا ايميلات من العرب، تحية جمهورنا العربي والوطن العربي كله، كل الحب لكم، كلنا نحبكم كلش هوايه، واحلى اشقاء بالدنيا كلها. اليوم ويانا ضيوف يجننون، كلش حلوين، نحبهم، حبينا اغانيهم، حبينا شغلهم، حبينا طلتهم. بالبداية تعالوا نرحب باخويا وصديقي وحبيبي كاظم مدلل. والله طاقيب تسريحه اليوم كاظم. اليوم إيه، لا إيه، شغل. صاير. شريت. انت كاظم. اليوم إيه، إيه، إيه. إيه. يا واد. تهانينا كاظم. من اقول يا واد اقول كاظم مدلل، يا واد عافية. جيراني وصديقي واخويا، يوميا اتريق يمي ويتريق يمي، حبيبي واخويا المبدع دائما مهند عدنان. يا وهاب عافية. ياسر يمشي علينا. إيه. صديقي واخوي يوميا اللي تريقت، يوميا تريق، يقول له يضحك مش عارف. قول يا الله، قول يا يقول يا الله. الله. صل على محمد، صل. عندك ضيوف، عندك ضيوف، قول يا الله، قول يا الله. خلونا يوميا يتريق، شنو فتح المطعم؟ هم مو يتريقون، يوميا يتمضمضون. لا مو حق الجار، عجار. عجار، إيه. يعني هو الصبح يجيب لي قمر، إيه، انا إيه، اجيب له إيه. باقي. هو يا صبح انت تقعد من 6 الظهر يا صبح. خلونا نرحب بضيفنا الفنان صاحب الصوت الجميل والحضور المميز نصر البحار. فقط على نصر. يا وهاب عافية. هذاك واحد محشش ده يبكي، جاء صاحبه قال له ايش فيك تبكي؟ قال له ابويا مات. قال له قول غيرها. قال له غيرها. لا لا، حلوة وليد، حلوة وليد، حلوة، حلوة وليد، حلوة، حلوة وليد، حلوة، حلوة وليد، حلوة. هذا حبوب زيارة. ما دورة السنة، شنو ما دورة السنة؟ شنو دورة السنة؟ دورة السنة؟ لا مو هيك. لا مو هيك. وصلت لك غير. إيه. هذا عبود زيارة، رايحين محافظات منشئة، هاي السيارة كبيرة، فالسائق قال يابا راح احطك بالمطعم، اللي يريد ياكل يقضي حاجته، يعني مكرم السائق. إيه. فهو متضايق كلش، يريد بس يوصل. يقضي يعني بس حاجته. اطبق انت حاجته، انا من اول ما صعدنا ما قاضي. المهم طبقوا، اول ما طبق مكرم السامع الحمامات هناك بس واحد، اجى واحد رياضي tracksuit وايد طب قدامه، قال له غلبني. المهم ظل هذا يسوي هيك، ما بيسقوا في الحمام، فهذا شو يسوي الرياضي؟ كل ما يقوم هذا يقول عبود، وهذا يرجع يقعد، كل ما يقوم متضايق. قلت له عبوس، قال له، قال لي بعد عمك انت جاي تتمرن لو تقضي حاجة؟ موتتني. إيه. يا بي. إيه، مهند خطير جاك الموت. بربيل كنا انا ومهند. إيه. قبل فترة كانت عندنا حفلة انا ومهند، فاثنيناتنا قعدونا وين؟ بفندق واحد بغرفه واحدة. احنا قعدنا كل من بغرفه، فقلت لهم لا، حكيم بقته كان بغير مكان، يعني هم بربيل بس بغير مكان. احنا حفلتنا كانت سوا انا ومهند. فجينا الصبح كملنا تدري الحفلة وهاي، مهند شوي. يا الله يا الله. قفا. يا الله، اي. اي شوية. مهند. إيه، متريق هواي. مهند لبس مال راهبه على مود شنو؟ خلف الستار ما ينكشف. زين، إي. احنا نريد نطلع بس شوية يكشف الجو، فيا مغرب خرب. لا خلينا تلفزيون، لا خلينا satellite. اخر شيء مهند ايش قال؟ قال نصر، احنا نسينا شغله واحده. قلت له شنو؟ قال تعال قابلني، يريد يشيل الكنتور يشمره من البلكون. لا، هي بالكاميرات شافونا. بالكاميرات، شنو الكنتور؟ قلت يلا خذ الكنتور، صعدوا عليه. لحقوا لكم خوي. لحقونا بالله. هذول ثلاثة. زين، اليوم وليد مترس. لا، اليوم السوق زين. سوق، يا الله، ترس ترس خوي. هذول ثلاثة ذبوهم مركز الشرطة. اجى ضابط التحقيق تلقوكم بوجهه، سيدي كل شيء ما عندنا والله جابونا. قال لهم على كيفكم، اهدئوا، عليه جايبيكم ما يهمني، كل واحد اساله سؤال يجاوبه صحيح يروح لبيتهم قبل. قالوا ولا ما يخالف. سأل الأول قال له آخر لعبة الريال وبرشلونة منو فاز؟ قال له سيد الريال. قال له عافية، صحيح الريال فاز بآخر لعبة، روح لبيتكم. سأل الثاني قال له بمعركة أحد منو فاز؟ قريش لو المسلمين؟ قال له لا، قريش فازت بمعركة أحد. قال له عافية، روح لبيتكم. سأل الثالث قال له ترى أسألك سؤال بسيط، شو استنتجت من سؤالي سألت الذول الاثنين؟ قال له سيدي يعني الريال وقريش راح يلعبون على النهاية. زين وليد، زين وليد، لا هذا جانب coaster صاعد لي ورا. وانا مضطر الاكشن شو اسمه. بس اقول عندك، لا عليك عليك. يلا اخوي، يلا يلا. جاهل كلش مزعج، ايش من هذول الاسمان ماكو. يا لي ورا صاعد وسابيل ال coaster، امي لو بيضة وابويا ابيض اطلع حلو ام يبا علي هذا وال coaster ضايج. المهم ثاني يوم الصبح هم صعد، الناس تعبانة نفسها وهو قاعد ورا، امي لو بيضة وابويا ابيض اطلع حلو. ابو ال coaster كلش زهق من عنده، وهذول الناس قاموا ينزلون واحد ورا الثاني. ايه كان يدير عليه الجامع، قال له اذا ابوك غبي وامك غبية شو تطلع؟ قال له صاير coaster. يبدع ياسر. اشكرك اشكرك. ياسر شو يسوي؟ شو يسوي ياسر؟ يخبل يخبل. إيه. جمهوري جمهوري طابوق. okay ايش شغلنا؟ نفس السالفة اللي دا يسولف عليها نصر. بثاني يوم احنا ظلينا 3 ايام هاي بيها باربيل، كانت عندنا حفلة مال راس السنة قبل سنتين. فقعدنا انا ونصر، عزمونا الفرقة يعني بعد عنا يمكن غرفتين suite كبير عندهم، واحنا عندنا suite انا ونصر. فرحنا سوينا قاعدة يعني قاعات وهيك، قاعدة طربيه بالقاع، والولد كله شورتات وهيك، قعدنا نشتغل. فالغرفه مالتي لا انا قافلها ولا نصر، عافية مفتوحة بس طابقيه يعني على السريع، الولد خبصانه. فطلعنا قعدنا وهذه، اجى حكيم فتح الباب لقى ماكو احد، بس الباب مفتوحة كل شيء موجود. فالمهم دق الباب على الفرقة لقى انا قاعد يمنا شوي، وها قال راح اروح تعبان، قلنا له يابا روح الله وياك. فورا ساعة راح حكيم، طبينا للغرفة عادي، فتحنا الباب طبينا، هاي الحكي احنا ما منتبهين على موضوع المفتاح ولا هذا. فقلت له نصر الباب شنو المفتاح وين كان؟ وها قال احنا ناسيه مفتوحة. قلت له okay الحمد لله ما رايح شيء. نمنا قعدنا الصبح، كان يقول لي مهند ضار وحكيم اعطاني خبر يعني مطي خبر انا ما اعطاني خبر هو ما يدري. فالصبح قعدت قال لي مهند ناسي شيء، رايح من عندك شيء؟ قلت له لا ماكو شيء، هاي التليفونات ذني هنا موجود عند واحد من تليفونات هيك شامره مال دابة بالمجار مال جماعة، فدابه بالمجار، لا مال عطلات مال عطلات، دابة بالمجار واثنين وياي، غير انا مشتري لك ال SIM card زين، والفلوس موجودة بالجنطه الكبيرة ما عندي شيء، والجنطه مال اللابتوب موجودة، اهم شيء اللابتوب، بس انا اللابتوب وين يعني استخدمته بالليل ضامه بالمجار. فلما قال لي نصر قلت له نصر هاي الجنطه موجودة، قال لي تاكد دي شوف ما اعرف شنو، قلت له هذا العفو اللابتوب موجود بس الجنطه ما منتبه عليها حاطها بالاسمه. بعدين ما ادري شلون لمح لي يعني اكو شيء رايح من عندك بس ما تحس بيه. كان قلت له نصر الجنطه ما موجودة، قلت له انا ما اريد الجنطه، اللابتوب موجود بس الجنطه عندي بيها الجواز والاقامة مالتي سوريا، وين اروح؟ لازم ارجع لسوريا عندي شغل. فالمهم قلت له نصر انباقت الجنطه مالتي، كان اعيط بنصر، صيحوا لي ابو الفندق من هذا الصوت الاصلي. خابرت عليهم قلت لهم هسه تجيبوا لي الجنطه يا معود. ابو الغيرة طلع حكيم ماخذ الجنطه مالتي مال اللابتوب، عود على اساس بايق اللابتوب، طلع بايق بس الجنطه فارغة كل شيء ما بيه. سامع هاي؟ حتى شايل اللابتوب هو. على سامع هاي من كثر اللواته، يقول لك من كثر اللواته صار الزود، شايل بس الجنطه. اجوا الحرس على منطقة تفتيش، فقالوا دزوا على المختار، قالوا له اي واحد سمعه هنا وسمع شيء نريد اسمه. قال ما عندنا، بس عندنا عبود ابو قنبلة. قالوا له شنو هذا عبود ابو قنبلة؟ قال لهم هذا الناس كلها ضايجه، من الفايت ماخذ منه خاوه، الما عاجبه ضاربه راشدي، العرس معزله، الفاتحة مكنسلها. قال لهم جيبوه. جابوا عبود منا قايدي. بعد عمك شو مسوي؟ انت ابو قنبلة؟ قال يا قنبلة. المهم وقفوه قدام الضابط، ضابط هاي هنا امه كلها تارس حتى هنا مخليه. قال لك شنو انت خوشي؟ قال عمي يا وصلك يا كلب من كلب، زلمة فقير الفروخ الجهال تدق علي. قال له عدو هذا لقبك عبود ابو قنبلة. قال له روح ابوك انا ونعال ابو الاصبع سوا، النعال بيصبع انا هم ابو قنبلة. هيك كل شيء معك، لا قنبلة ولا هذا. اكبر فارغ. لا انا اكبر فارغ. ايش هذا؟ لا جاب لي فاليوم شفت اخويا كامم لابس حذاء كلش حلو، اني ما عندي هاي الطبيعة انه ابد اطلب او هيك، يعرف كاظم. فقلت له اليوم حذاء كلش حلو كاظم. فقال لي الا اجيب لك واحد، قلت له لا انا ممنون ما احب هاي السوالف كلش ما احبها. قال لا الا اجيب لك واحد، قلت له عوفها ما اريد. ها اخوي؟ قلت له ما اريد كاظم، انا ما يعني انا احب انا قلت له بس يعني حذاء حلو. المهم الرجال خطيه فاليوم اجاني الصبح قاعدين يمي ضيوف كلش مهمين، وانا داخل وياهم بمشاريع ودا نسولف مشاريع. فجاب الحذاء خطيه كاظم بالصدفة جاني للبيت جايب وياه الحذاء بعلاقة. فصحت جعفر قلت له تعال جعفر، قلت له روح ضم الحذاء. قال ها شنو هذا؟ قلت له هذا حذاء. قال لي منين؟ قلت له جابه كاظم دله جاب لي اياه هديه. قلت له، قال لي ماشي. فقاعدين نسولف وكاظم قاعد نسولف مشاريع، اجى جعفر قال لك هذا الحذاء اللي جاب لك اياه كاظم اضمه. قلت له روح هسه روح. اجى ورا شوي قال اقول لك هذا الحذاء قندره جاب لك اياها كاظم، هديه جاب لك اياها كاظم اضمها. قلت له هسه اي بس شوي قاعد نحكي بالماء. كان يجيني قال اقول لك هاي القندره جاب لك اياها كاظم اضمها. كاظم دار عليه قال لا اطبخها بعد عمك اطبخها لا تضمها. هاي عبه اي مرت عبود ام مزيري وين ما فاتحة تروح الطب تنعى حتى ينطوها كم فلس. شلون؟ هو جايك بالسالفة. فاجت تفتر عبايتها مطقعه صايرة اسود وابيض، لقت شادر طبت يما. قالت لها شو اسمه الميت؟ قالت لها اسمه ابو شلوب. ابو شلوب. يما يا ابو شلوب خايب روحي روحي اليوم تريد وتريد، ولك يا ابو شلوب تريد ملقى ويا البعيد. طبت مرة قالت لها هاي زوجته. يما ظلت مريتك وين صارت؟ يما يا ابو شلوب ظل. فاتت وحده ثانية قالت لها هاي مرته الثانية. وعد العيد. يما نسوانك ظلن يا ابو شلوب وشلون بي؟ يما يا ابو شلوب وين رحت وعب؟ فاتت وحده شابه صغيرة قالت لها هاي الثالثة. قالت لها يما يا ظال ما ظل وحده بنفسك يا ابو شلوب. يما يا ابو شلوب يا مقطع ما تبقي. طلع يشتغل بالجملة. زين ابو شلوب. طبعا نصر منه قال له ايه؟ لا الا يختلف يدخل انذار مثلي. واحد مطفي. اي مطفي للاخير. اي قاعد طلع برا فاتت وحده تخبر عيونها خلص عيونه ماكو هيك تموت، هو بعد مطفي النوم بعينه. قال لها شفايفك لو عدسات. هذا كاظم كاظم والله هذا موقف ياسر. هذا حيدر وسيلوه بفاتحة. توفى ولد صديقنا، توفى عمه، فرحنا. تعرف هذول هذا كاظم مدلل بالفاتحة. فهذا الولد لابس دشداشه ومخلي كفيه على الدشداشه. راح الله بالخير، غير okay الله بالخير حبيبي، وهاي وقاعد وصل لي هذا، رجع عليه الله بالخير خوي، صار زحمة اليوم. قلت له لا خوي هذا واجب. رجع هم عليه الله بالخير خوي، والناس تباوع. بعدين رجع بدون چفيه قال الله بالخير. قلت له خوي ما عندك شغل وعمل هسه، بس انا بالچادر الله. قال مو صوتك، صوت الكلب ابن كلب يقول لك الله بالخير. طلع اخوه توم، ما له علاقة بذاك، ما له علاقة باللي يروح ويجي، طلع توم ما له علاقه. اي. مهند ابو الكناتير. انا والله سلام من الحجي لكم بالقران قبل ما اطلع، بس عاد تسمع من كاظم هذا اللي بالمقلوبي. التيب. الشريط اللي قلت لك حلوه. وليد مو عادي. سمعوا هاي مال كاظم. مو عادي. ايه. مو عادينه. لا خالد، ما مو خاف يقول حجية طريق. طلب خاص، طلب خاص. خلص. ما خلصت، لا تجي خلصك انت تطلعها من جو. طبعا المعروف. على هاي التسريحه. ها بالمناسبة البارحة تحية لاستاذي وحبيب قلبي استاذ ماجد ياسين الذهب. البارحة بالعرض المسرحي كان عندنا تصوير ويا استاذ ياسر، فهم سووا له هاي التسريحه. طبعا الناس قبل لا ياخذ صوره ما يسأل خطاب على كاظم دلل. التسريحه. قبل لا ياخذ صوره. المهم فرحت بالتسريحه، فانا عندي بالمشهد اغني بس تعالوا. هو بالمشهد فايش قال ابو ياسين؟ قال ممكن تسمعنا بس تعالوا؟ مو غنيت، كان قال الله يا عبد الحليم منصور. المهم نرجع للشريط المقلوب. البارحة كان عندنا تصوير برنامج ان شاء الله قريبا تشاهدوه على السومرية، برنامج دومينو من اعدادي وتقديمي، وضيوف يجننون. حتشوفوه حلقة كلش حلوة قريبا ان شاء الله. ان شاء الله. تحية دومينو. هذا الشريط المقلوب عندنا، هذا مسجل اكاي، هسه الناس حفظته. ها فانا كنت صغير وقريت عبادي العماري، شغلته خلى رجل على رجل، هو بدا وراعي الابل سلطانا لما قموا سقت له ما تيري بد محالي ببب ما نقل قالي لرقق بقالي حارب، وانا مسلطن. جا ابوي قال شنو اللي بيب؟ قلت له ابوي غير عبادي هذا والله يغني غنى. قال خايب يا غني انت قلب معدته قلب. سوت تبي طلع انا وابناي وابناي انا بس مسلطن علي من الحلف. يلا وليد عاوني. ايه لا عندنا واحد العجيز مقلل. العجيز. برقصتك. انت تحب العجيز. العجيز بالشورجه جدي. ابو العجيز. اي. عجوز جدي بالشورجه جت على محل ما صيرفه، هذا ناطدين كله ابو ال 25 ودولارات صايرة تله قدامه. قالت له لله يا محسنين مدرسه من ورا الفلوس. قال روحي ام الله يعطيك. راحت خذت لها فره ورجعت لله يا محسنين مدرسه من ورا الفلوس. قال روحي حجية الله يعطيك. قالت له يما من يعطيني غير كل هلا من يمك. وليد خطر جدا. لا لا. سريع الاشتعال، اقوى من الشدة، اخف من السكون والروح فاصل. يلا. يا دي جي. نكمل وياكم هاي الحلقة المميزة من برنامج اكو فد واحد، مميزة بضيوفنا الرائعين الموجودين ويانا بالاستوديو، وينضم لنا ضيف متالق دائما الفنان حكيم صاحب الصوت الجميل. تحياتنا لحكيم. هذا سوي لي اياه ياسر. هذا منو؟ يا هو هاب زين. ايش حكيم؟ حكيم ليش ليش انت حكيم تتاخر؟ ليش هسه بارز لك حكيم؟ بالماء حبيبي. ها ليش؟ زحامات. زحامات. وهسه اعطيتني ثلاث اعذار، قلت لي سيارتي انضربت زين وتاخرت يم الحلاق، هسه زحامات. okay. انت اقتنع بواحد منهن، طاق ثلاثة، اختار واحد من الثلاثة، اختار واحد منهم. حلو حلو حلو. خلينا نصيح له اصلي اصلي يلا اصلي اصلي اصلي. يلا حلو حكيم. حكيم حكيم. يلا. لا لا لا. هذا ما ماخذ. بعدها. بعدها خليه ياخذ على الوضع. الوضع. خليه المحشش. مهند مهند. خليه يحمى، خليه يحمى. لا مهند هسه نسمع المهند. مهند. مهند راح يبكي. مهند راح يبكي. يلا مهند. انا من اوصل الموضوع يما اقلق. إيه. طيب بس اضحك. يلا عوف الضحك هسه. اكو واحد دخل، يعني واحد اثول مو حاجة السامع، okay؟ فدخل يشتري. لا لا مو حشا، شو اسمه؟ احنا حشا لازم، حشا حشا. فدخل يشتري تكرمون حذاء، فقال اريد حذاء 42. فطاق قدره قال له okay هذا القياس مضبوط. قال له ايش قد سعره؟ قال له 45. قال له زين ماكو اقل؟ قال له قالت ايش تريد؟ قال اعطيني، ما يصير تعطيني حذاء يعني قياس يعني 32 ب 25 25 25، وضعيك شو يسوي بعد؟ حلو كاظم. اي يلا. كبران كبران ما شاء الله، كبران ما شاء الله. المحشش إيه. سأل صاحبه. ما يخاف من المطر. المحشش سأل صاحبه، قال له تعرف تسبح؟ قال له ذاك لا ما اعرف اسبح. قال له طاح حظك، الكلب احسن منك. قال له ليش؟ قال له الكلب يعرف يسبح. قال له ليش انت تعرف تسبح؟ قال له انا اعرف اسبح. قال له انت والكلب سوا، يا كلب يا ابن الكلب. هذا عبود نزل للكراده يشتري ثلاجه، ومصيته ام مزير مصيته، مو جيبها ام الباب، ام الباب اثنين بيبان تكون بيها، واحد فوق صغير وواحد جواه. اجى لقى شلوب. شلوب شلونك شلون عب شني فراش كنا؟ قال له لا الله وفقني المحل مالي هذا. شاهم زين انا اريد ثلاجه ام البابين. قال له تعال جعفر صعدها بالبيكه من عمك. ثاني يوم جابها شلوب، قال له عبود، قال له شلوب عاطلة ما فادتني. قال له يابا مو قدامك بالكرتونه؟ قال له بعد الثقل لو يمين علي من ينذبها. قال له شيله غيرها انطوه. اخذ ثاني وراح، هم اجى ثاني يوم قال له هم عاطلة. قال له يابا ترى دوختني من المخزن الك، شنو عاطلة؟ قال له كذب عليك؟ قال له شيله ثالث انطوها العبود. هم عبود ثالث يوم هم جابها، هم قال له عاطلة. قال له دقيقة ابو مزير فهمني شنو الموضوع؟ من المخزن للبيت شنو عاطلة؟ قال له ما اكذب عليك وروح زامل. قال له تقول شنو عاطلة؟ قال له من فوق الثلج من جوا بس برد. قال له تريد الثلاث جنبك من النعال. اي هذا بالمصلحة صاعد. يا واعد. وين اخونا؟ اي اشتريناها منه. اي صاعد بالمصلحة، فاجى هذا دا يقص بطايق، قال له فلوس، قال له والله ما عندي بالله العظيم فقير ووضعي تعبانة. قال له قوم وقف، قوم. قام وقف، قال له اندار اندار، كان يضرب على علابيته. قال له اقعد يلا. قعد، راح هذا اللي غادي اللي يقص بطايق كان يصيح، قال له ابو الشباب بس ما رخصتك الله يخليك. قام وقف، قال له اضربني واحدة، كان يضربه برا. قال له علاوي واصل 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 منك. حكيم. هذا واحد يبيع غاز عوف الحكيم. عوف. بعد ما بعد حضر لك واحدة حكيم. ان شاء الله الحلقة الجاية. ان شاء الله على الحلقة الجاية. شغل بنص. دا يخزن من هسه. واحد يبيع غاز يومي، غاز غاز غاز، ما حد يشتري منه. طبعا احنا شوية نمين على كاظم. فبهالمنطقه هاي ما حد اشترى منه. قال خل اعبر هاي المنطقة الراقية. عبر المنطقة الراقية، هم ظل يصيح غاز غاز غاز. طلع له فريخ صغير، قال له عمو ابو الغاز، ابو الغاز عمو شو تبيع؟ قال له بعد عمك ابيع شعر بنات، بس ما اصيح غاز على مود الشعر بنات لا ياكل الدبان. زينين. اي كاظم. زينين. اي كاظم. ها كاظم مو يوزع. كله لا كاظم، كله كاظم. ردوا عليه برامج. ردوا عليه ردوا عليه. انتم يا اثنيناتكم ما تخلصون من هاي السالفة. عندكم مواقف هواية انت ونصر. فد واحدة من عندهن. لا فد يوم اني واحمد سلطان. تحياتنا احمد سلطان. تحياتي صديقي وحبيبي احمد سلطان اخوي العزيز. بدبي خابرني، قال انت وين؟ قلت له انا بالفندق. قال انزل بسرعة خلينا نروح، اكو شغله راح اوديك عليها نستفاد بها، فد شيء مرتب يعني ملابس وكذا. قلت له يلا. نزلنا، اخذت تاكسي، فحكى وياه كله انجليزي هناك، فحكى وياه قال له okay، صعدنا وياه. قلت له ها صاير قوي بالانجليزي. قال متبهدلت ذيك الجاية، فدخل الدورة من رجعت وهذا بس الانجليزي صارت قوية. قلت له هنا شوية واحد ما يعرف انجليزي يتبهدل. فمشى بينا سايق مسافة، قلت له احمد، قال لي حكيم هذا مو هذا المكان. قلت له ايه خلاص قل له شو يقول له مو هذا المكان. تتكلم بالانجليزي. إيه، فقال له no المكان هذا no. no المكان. ايه قال له ذاك يحكي بالانجليزي سايق احمد، بس قال له no المكان. قلت له احمد فهم انت هذا الدورة مالتك وين راحت؟ قال ايش بيك؟ قال لك كذبت عليك. تعال عرف. ها؟ تعال عرفه. تعال عرفه. عندي بايسكل لا انساه، هاي حقيقية مو شقه. اي. عندي باسكل صار لي فترة اتمرن عليه. يم الجامعة المستنصريه جنب بنات ثلاثة طالبات. وليد وليد إيه؟ قلت لها صوره ياكلن كليتشه. زين. مشتريات كليتشه ام التمر وياكلن. كسرت قلبي والله. قالت تحياتي، قالت انا اسمي سوسن اريد رقمك. قلت لها هذا رقمي، شو اسجله؟ قال سجله سوسن ام الكليتشه. صدق؟ اي. سجلته سوسن ام الكليتشه. واحد واقف بصفهم مو وياهم، سلم عليه، شلونك استاذ وليد، شلون الصحة كذا، اني عارف. قلت له عارف اي. قال اريد رقمك، هذا رقمي. دق عليه، قلت له شو سجله؟ قال لي سجل عارف ابو الكليتش. ليش ابو الكليتش؟ مذكر مؤنث يشتغل. هاي رحنا الملعب الشعب وهيك العالم صايرة حكيم هيك، ها، فلازم سراني وراي حيدر، ما احس لك الا راشدي جون من بعيد، قبل لا يجيني جتنا عاصفة. والله زين حيدر ضربني، التفتت قلت له حيدر ايش بيك؟ لانه ولد طويل. قال لا لا اخويا انا ضربتك استاذ كاظم. قلت له ليش بعد اخوك؟ قال مو انا معجب بيك. كان قلت له ذا معجب داخل حسن شو تسوي؟ كان قلت له ذا معجب داخل حسن. هسه احنا دقيقة خلينا نغير، مو بس نكات خلصنا، خلي الجمهور هم يرتاح. نسمع مقطع من الحكي. اي الله. تحية الحكيم. حكيم. كل واحد ما يتغير. كل واحد مقطع. نكات ما نبغى. اسال نكات ما نريد. لا لا هي فرع زنجيل نسوي زنجيل. ليه موالات زنجيل. وعايفها وراه ومأمن، قلبه بارد ومطمن، عايفها وراه ومأمن، قلبه بارد ومطمن، بالحب تاري ما يتأمن، يحبنا ويحب علي، يحبنا ويحب علي، ويحبنا ويحب علي، يحبنا ويحب علي، يسمينا حياة وحبي وبسرعة نطيته قلبي، يسمينا حياة وحبي وبسرعة نطيته قلبي، حبيبي اشهد علي يا ربي، يحبنا ويحب علي، يحبنا ويحب علي، ويحبنا ويحب علي، يحبنا ويحب علي، شو اسوي له؟ يحبني النار النار يدلني، شالع قلبي ومعذبني، بس لا منصدم، ما يحبني، بس لا منصدم، ما يحبني، ما يقول لي حب صداقه، ما يزعل يقول الشاقة، طلعت روح بهالعلاقه، بس لا منصدم، ما يحبني، بس لا منصدم، ما يحبني، اتمنى افوت القلبه واعرف من هو يحبه، خايف لا محبته لابه، بس لا من صدق، ما يحبني، بس لا من صدق، يحبني، من افرح يبكي عيني، شعل ناري ما يطفيني، حسرة افرح يخليني، بس لا من صدق، يحبني، بس لا من صدق، يحبني، ابو الحب لا تعذبني، نار الحب تذوبني، الحب لا تعذبني، نار الحب تذوبني، بعيونك تصوبني، ما احمل عذاب الحب ابو الحب لا تعذبني، ابو الحب ليش يا بذات عايفني بحلق شماك، مو قلبي بحنانك ما سموني شهيد الحب ابو الحب لا تعذبني، اموت وياك واعيش وياك، وما يسوى العمر لولاك، ما يسوى العمر لولاك، واريد الله يصبرني ابو الحب لا تعذبني، ابو الحب لا تعذبني، با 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 تا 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 با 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 تا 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 با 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 تا تا تا. وحده وحده وحده. تفضل كاظم. لا كاظم مدلل، نلعب برحه، عندي برنامج هذا الدومينو جديد، فكل واحد قدامه 7 فواله بشرية، يعني فكرة البرنامج حتشوفوها ان شاء الله، انه بشر لابسين دومنه، دوشيش، دوباره، okay، 28 pool، فدا يلعب كاظم مدلل مهند وسعد خليفة وصباح محمود. ايوه كاظم مدلل ضد سعد خليفة، هو مهند، فسعد خليفة يريد يصاغر، سعد صغير فما يبين من يسبق، فاجى سوى روحه على اساس شنو؟ سوى روحه على اساس دا يتمشى، اجى سوى هيجي سعد خليفة كان قدام العوائل، قدام العوائل، كان شو يقول لك كاظم؟ اجى يتمشى يعني البواله بشر شايلينهم مترين يعني، بس واحد يباوع يشوفه. انت سعد خليفة هيك بحجة يباوع، قلت له بعد اخوك ارجع ارجع، قال ليش؟ قلت له الولد مكشفين. كل الولد. هذا عبود زيارة مرض كلش، فقال لمزير، قال له يعني صدر كلش. يزوع يزوع يزوع، ما يقع. ابدعت الذبح. إيه. فمزير قال له وين؟ حتى الجوارين راح تجي من ورا ندحمر. قال له يا لغم، عشان ما تاخذني الدكتور. المهم اخذ مزهر، طبوا للدكتور، دكتور حقنا طب مزير شنو عبود قدام الدكتور. قال له دكتور حقنا ابوي راح يموت. قال له ايش بيه؟ صدره ملتهب؟ عبود باوع، قال له لا بعد عمك الصبع مدوحس. شافوني شنو نقع. هي ما سوى. انا شوف اعتذر بلاعيمي. هي مال اسئلة غبية هي. وقت اسئلة. يلا اخويا يلا. ايه. يلا، لا لا لا، مو من جديد. لا، واحدة من مواقفكم ناصر. يلا. ذاك ولد صديقنا ايه. جاي من الدوام، فدق قلب ال satellite ماكو اشاره. صح امه قال لها يما شو هاي ماكو اشاره؟ قالت لي يمكن يما لن سحب وطني. مصري مصري، ايش لا. عايش عايش، المصري بعد عايش. قوم قوم قوم. هاي قوم. بعد يوم من الايام، هاي خمسين. موقف هي شنو؟ لا لا، مو قال له لين على السحب مو وطني. على السحب. راح إيه. زين. هاي موقف حقيقي والله نصر. رحت اكو ولد اسمه طالب، الله يذكره بالخير، ما ادري عدل ما ادري مين. المهم طالب قال لي كاظم هذول الناس رادينك بحفله. قلت له وين؟ بيقع؟ قال لا بالبيت بغرفه، قاعدة مختصره هاي قبل. قلت له okay. جابوا شرب، انا ما اشرب. فطالب قلت له انت تشرب؟ بس خليني اشوف وليد. نعم. قال لا انا ما اشرب. قلت له شنو انا مخليه قدامك؟ قال لا جاء منهم. قلت له okay. المهم طالب، طبعا السكاره انواع، يراد الحلقة اسوي لكم اياهم. طالب خويا تغيرت ملامح وجهه، راسا صار هيك. هاي يسموها العوجه الاصليه. إيه. انعوج. اباوع طالب احكي وياه، ها طالب خويا مرتاح؟ ماكو طالب طافي. بغير عالم. باوعت بس ظهر طالب. إيه. اباوع لك طالب هيك من طويل هيك. صحته قلت له طالب، طالب شنو؟ 3 ساعات هيك. يتحنط. ادري قلت له صح انا محولك من نايف تحت الاوروبي تحتين، يلا وصلت ولك استاذنت صدق كذا. يابا نروح فاصل وياكم ونرجع مرة ثانية واجواء المتعة ويا نجومنا الموجودين اليوم. كل الحب لكم، انتظرونا. دي جي. اكيد حلقة حلوة جميلة جدا بضيوفنا وجمهورنا ومشاهدينا الحلوين. صديق البرنامج مرتضى العقيلي من منطقة المعامل، قال طبعا هو عنده اليوم حفلة زواج، قال اتمنى كنت من يعني اسره البرنامج ان يشاركني بحفلة زفافي. ان شاء الله يا مرتضى كل اسره البرنامج تحضر بطلاقك ان شاء الله، لانه ما عنده مجال. تحياتنا تحياتنا لك. طبعا عدد من جمهورنا عندهم بس قبلها إيه. اكو عندنا هنا شغلات ونرجع الجمهور ولودي. وين؟ ايه يا سعد، بس تحياتي لابو احمد ايضا، هم زواج ابنه جيراننا مزيونه، تحياتنا لك ولحفيدتك اللي تتحارش في حفيدتي عمرها 3 سنين، تحياتنا لها. واحدة شلون؟ قنبلة عنده. أكيد. شريت. إيه. واحد خبر صديقي يوم الجمعة إيه. دق علي قال اقول لك تجي سوق الغزل؟ قال لي لا والله ما اقدر. ما قال ليش؟ فتحت عليه خط. لا هذا زين، هذا زين. ليش يا خبيث؟ مهند قال محضر وحده كلش قوي. اي مهند. فد يوم واحد صديقي قاعد بالسيارة عرض وياي. بالسوقين. إحنا متوجهين عندنا حفله، فقال لي اكو على يعني طريقنا كان على طريق الصالحيه، فاكو ابو شمبر الجقاير، فطبقت له بالسيارة فنزل قال له السلام عليكم. وعليكم السلام. فاكو واحد بصف الشمبر نايم ممدد، قال له عندك قلواز اصفر؟ قام له النايم قال له لا عندي بس قلواز احمر، وقلواز احمر اخذه لانه انا دخنه شخصيا. زين انت شو عليك؟ ايش عليك؟ هو قلواز اصفر، شو عليك؟ تكرمك واحد صباغ مال احذية قاعد، جاء واحد فايخ للاخير، فقال له ممكن تصبغ لي تكرم الحذاء؟ قال له فدعي يصبغ. قال له شلون شغلك اليوم؟ قال له وداعتك اليوم كلها نعل بس التقندره. طبعا. تحية خاصة لحبيب قلبي غازي الحبيب الحلاق، يقول يوم من الايام سكران عنده سايبه وما مستفتح طافي وشغل يا مجنونه، ماكو شغل. واشر له واحد رباع يا رزق طبق. قال له حبيبي الباب الشرجي. قال تفضل يا اخي. قال له ايش تؤمر؟ قال صدق شيء تفضل يا معود. تموز والزحام ونهاية الدوام ساعتين يلا وصل للسعدون. قال له نازل نازل. قال تفضل. نزل شال له 5000. قال له تفضل. قال شنو بعد اخوك؟ قال غير كروه. قال 5000. قال له ايش قد تريد؟ قال شنو صعد ويا مطي؟ الرباح هيك لزم. قال لك على من؟ قال عف بعد اخوك ما ادري بالمطي قرايبك انا. جعفر شقليلو قاعد يتفرج غسان مطر، يتفرج على اللابتوب. هاي الحيوانات اللي مركبين راسها ماكو ايه؟ بالفوتوشوب مثلا كلب راس لقلق، okay. بمناسبة الفوتوشوب عندي نكتة على الفوتوشوب ايه. ذكرتني بيها. تمساح راس بزونه ما ادري شنو هذا، يبا الله اكبر الله اكبر شنو هاي؟ غسان قال له هي هاي يعني خلقة الله هيك. قال يعني شلون صارت هاي التمساح راس لقلق؟ قال له هاي اللقلق اجى على التمساح وخلفه طلع هالشكل. هو اللقلق اجى على التمساح. يتخيل هذا شو يسوي؟ ايه استغفر الله، هاي منظر ما حلو. قال له ايه. ثاني يوم طالعين رجعت كان اشوف عندنا كلب بالبيت. ايه مالته جايب السلوقي زين صامت طبعا لا يهوهو ولا كل شيء. كلب بالبيت شامره بالحديقه. فاجيت كان اشوف حاط فزاعه. مسوي له فزاعه هيجي. ماكو؟ هيجي مسوي فزاعه بصف الكلب. تعال شنو المنظر السخيف هذا بالباب فزاعه؟ قال محمد روح العصافير هيك على الكلب. هيك. قال كسر كسر. هذا مزيره اخذ صوره. فالمصور قال له باكر العصر الساعة 4 هذا الوصل تجي تستلمها. صح واحد صغير انطوني راح جيب مطونه من المطاون. قال له مال عم مدهر. راح جاب الصورة قال له هاك عمو. قال له انت تبقى مال؟ لك صورة من؟ قال له غير مالتك عمو. قال له قبر لفك ولف الوداك، لك هاي مالك من؟ قال له عمو غير مالتك هذا انت بيها. قال له طيح عنا حدك وحد الوداك مو طونتك. راح للمصور قال له ما حد اخوك ده زعطوط وانت قلت مرة مطي غير طوره. باع قال له اخويا صورتك. قال لك انت تعرف لو انا مسودن لو كنت تعرف عمو مو صورتي. قال له حبيبي صورتك. قال له خاطر ربك تجيبها. هاي شنو؟ قال له انت. قال له لا مو اني الورد تشوفه. قال له وينها انت وينها وراي؟ غير مو صورتي. قال له الورد انت وراك شلون؟ غير بالاستوديو ورد وراك. خلونا نشوف جمهورنا. تحياتنا لكم اكيد جمهورنا بالشارع. عمر تحية لعمر، عمر توتي. عمر عيني يقلد عمر. السلام عليكم. وعليكم السلام. وتحياتي لكم. شكرا. وجاي اقدم لكم. يلا. نقطة. يلا. بوحة. يلا. يلا. اصل المعلم فرج بيسلم عليكم واحد واحد وحاب يقول لكم ان الجمعة الجاية ان شاء الله انه هتلاقوني هنا. وانا اخدت اذن من المعلم غزوان المخرج بتاع البرنامج ده، وانا واقول له للمخرج غزوان انه الجزارين والمحلات بتوع اللي في الجيزة بيسلموا عليه قوي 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 قوي. هسه نروح ياسر بروح جدك. بس اللي لا ياسر وبعدين ارجع لياسر. ايش بيه ياسر؟ ايش بيه؟ يا شلون؟ لا. والله اسمع ياسر. يلا اشتغلني. نروح الفصل وراجعين. خل اكملها. ما سمعناها. خل اكمل. ايه يلا. نروح الفاصل وراجعين. دي جي حبايبي دي جي. هسه شوية اللمبي. هم نرجع لللمبي؟ لا هذاك بوحه. ها استاذ كاظم. انا والله صاير لمبي ما ادري. بيقول لك مرة واحد دماغه مشغولة قام قفل ورجع اتصل تاني. وانا بسلم البوحه كان كذاب جدا. بوحه كذاب جدا. انا اللي اتفقت مع المخرج غزوان وبقول له انه الجزيرة بتاعته، وبسلم عليكم و thank you، merci جدا جدا. زين وليد، ما اشرحت يا وليد. اهم شيء قلد الوليد، يقلد، يلا. محاولة. يلا، لا عادي، يا ريت تقلد. حبايبي. ماشي، okay، هاي. شو شلون؟ سوينا اياه. خلنا اكمل. خليه يكمل. حبايبي، وصلنا ايميل هسه من من صفحة جدك. علي يقول لنا انه يعني رجاء رجاء، النكات اللي حاليا دا تنعاد انه هي لكم وطلب عليها، يعني مو تكرار بس طلب عليها ونرجع وصبته. اوس اوس، عليك الله، انا هيك بالبيت. زين. بس اكل العيش مر يعني. سامر يقلد شاعر عباس شيشان، يلا سامر بسرعة، تعال يا سامر. اولا السلام عليكم. على شوية على القمه وبعدين على شنو؟ الضيف. شنو؟ على القمه. على وبعدين القمة. إيه، شعر يعني؟ مرتبة. يعني شعر حلو. اسبوع كامل عندنا عطله رسمية، وببغداد انعقاد قمة الدول العربيه. ناس تقول قمة عاديه، او ناس تقول بها حلول جذريه، وناس تقول سببت لنا طوابير مال الزحامات. ثم شلون نطلع ببايسكلات نبات بالاسواق والمحلات؟ انا اقول يوم طاووس ونوار البيت بجماله، من بغداد لجنوبه وشماله. رد العراق بخير، مريت تتكاثر ذيابه، بغداد تبقى بغداد ام التاريخ والحضاره. اشرب الماء صافي لا تشرب خابط هو وترابه. يعني العراق نبع صافو يا محلى ام خضار. حلو سامر، حلو حلو. تعال جيبه. احمد احمد احمد، لا، احمد احمد. اقول السلام عليكم. وعليكم السلام. السلام. هاي عندي طبع يعني بيه، من نحكي اقول زين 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 زين. فالبارحه الساعة ب 12 بالليل زين، هي راح تجيك زينات مو زين واحد. فقلت للمرة، قلت لها قوم اكوي القميص. ايه، قالت ليش؟ قلت لها باكر ما اروح، هاي ماكو فد واحد. قالت اقول لك خاف تروح باكر، مو كل ساعة تقول زين زين زين. قلت لها، قلت شنو تعلمين انت؟ لا تظل تسوي شيء زين. كان ورا شوية اسمع اسمع. ورا شوية قالت هاي بعدك انت ما رايح ورقعتني بخمس زينات، لعد باكر اذا راح شو تسوي؟ تشتغل بخدمة المشتركين؟ دقيقة، يلا خلينا نسمع شعر من شو اسمك؟ آية، يلا تحية لآية. okay آية، okay. يلا آية انطلقي، ايه يلا. هلي دروا بيا قمت انا احبك، ودروا بس انت تلفت لي انتباهي. ايه عيديها، ايه. بس زحمة. دني حلقك يم السماء. ايه، اكو صوت، اكو صوت. هبه. إيه. هاي شوي على الصوت لا مرتاحين. هلي دروا بيا قمت انا احبك، ودروا بس انت تلفت لي انتباهي. هل يدرون من تزاعل وياي اظل اصرخ رحمتك يا الهي. هل سئلاني عنك وقلت بالروح، وسئلاني عن روحي وقلت ماهي. وانت هواي متغير هالايام. أدري واللي بروحي. براسك حكوا انا عرفتهم. وليد حكى. نفسهم هم جو تقربالي، دقوا باب قلبي وطردتهم. تدري ليش؟ إيه؟ لان تقديرك انت فوق على الراس. اويلي. احطهم. شكرا آية، ممنون. عمر راح يجاوبك باغنية، يلا ويا عمر، يلا هاي عود عمر قام. يلا. تريد تعوف تخلي نشوف منو اللي ينسى، منو اللي يندم، منو عادي ولا يهتم. تريد فراق حتى اشتاق واظل ابكي غيابك دم، تبعثرني وصعب التم. يلي تجرح بقلبي واقول لك عادي يا حبي، ايش قد ما احبك وربي. عسل بيدك اذوق السم، عسل بيدك اذوق السم. الله يا عموري. حلو، تحياتي لك. شكرا عمر. ايش تاكل؟ ايش تايجر انت يا اخوي؟ تحياتنا الليث حبيبي. هلا ليوثي، ما عندك نكتة ليوثي؟ لا ان شاء الله احنا النكات على البارتل على الجزء الاخير ان شاء الله. يلا. كل مشاهدينا يلا، هاي الصفحة على الجزء الاخير. إيه ان يلا. شاء الله ان يا شاء الله. هسه نريد نسمع من إيه. لا خلاص، هذا الفاصل. يلا، بعد عندنا. عندنا. يلا. هذا عبود. صوت صوت شباب. عبود اجى يشوف صاحبه، صاحبه تاجر كلش كبير، ثقيل ثقيل. تاقي تاقي. فقال اليوم اريد اروح لابو زامل. راح لقى عنده اجتماع ابو زامل ويا التجار كلهم يا ابونا. فقال له بالاستعلامات بس، قال له عبود زيارة تسوي تطببني. قال له لا اعذرني، اجتماع وموضوع عبارات وتجارة قال خاب التغم، اقول لك بس قل له عبود. طب قال له استاذ هذا قال هذا عبود حكى للتجار. طبعا راح يجيكم عبود زيارة رابين سوا واخويا رفعه راس. طب عبود شلونك شلون عافيتك بوسه. قال لهم شوفوا طبعا انا ويا رابين من كنا بقور اول وحده. بقور. دنق التاجر يسوي هيك ماكو. قال لهم كنا فروخ جهال زعاطيط. هو التاجر كانت هنا خضراء، هاي اللي جاي ما تنقطع. وش يسوي؟ هو ذاك بقلبه قال ايش موت. قال تذكر يوم من دفعتني بالشط؟ قال له لا لا، ابو مزير مو بالشط، بالنهر. قال له اي الشط والنهر نفس الشيء، هو كنا نلعب طوبة. قال له لا لا، مو دوبه، دعابل. قال له اي الطوبه والدعابل نفس الشيء. قال له اي وضربتك بالش اسمه بالحصوه. قال له لا، ضربتني بالقندره. قال له اي القندره وراسك نفس الشيء. لا لا لا، بالطبوبه. قال له يا جماعة. شكو، قول له شكو. ودينا. اي. ودينا يا اسد. مدينة مو اي. ماشي، ها اخويا الشغلة فاصل عادي، فاصل نرجع وياكم. يلا. ماشي. رجعنا وياكم مرة ثانية، كل الحب لكم حبايبي المشاهدين، وال part الأخير إن شاء الله يا رب تكونوا مستمتعين ويانا بحلقتنا اليوم. هاي شنو السالفة مال هذا الجاهل حلقة مجروح مشتري موطة؟ إيه. هذا ابن مزيهر بن عبود. راح جاب موطة، اجى عبود ماخذه للمركز. الله ولا حد ولك فرخ ياكل موطة يجرح القدم ما يصير، باخذه المركز. ضابط قال شكو؟ قال له هذا رجال شايب وجايب جاهل حلقة دم كله دمايه ويصيح اريد اشتكي على السوبر ماركت. قال لهم طب فوتوه. قال له ما يصير يا سيدي، فرخ جاهل يشتري موطه حلقة يجري دم. قال له صدق هذا شنو هذا؟ وهيك الدمايه. قال له متاكد لو تبلع؟ قال له شنو متاكد؟ وهذا الدليل عندي، الموطه بجيبي. فرخ جاهل ياكل موطه يتجرح. قال له يا ابو وينك موطه تتجرح؟ ممكن اشوف الدليل؟ قال له انت مكذبني؟ قال له يا اخي بس خليني اشوف الدليل. بيوم يطلعون دليل طلع قلوب صيني ملولو والفرخ يقرط بيه. حسب على موطه ياكل. قوية. قوية. لا بس صديقي ابو محمد عنده مونيكا انضربت، فراح اشترى ادوات احتياطيه، اشترى جامه امامية، اشترى سكينات، اشترى بقلايتات. يلا. ما حبيبي. كل سنة. اسف اسف والله، اعتذر منك. لا والله. انا ما كنت تصير حكيم لسه. والله ما ادري قاعد، بالله ما ادري قاعد هو ايش والله. قال؟ لا على خطرك. اشتكى مو اشتكى. ما ادري بيك قاعد والله، اسف بالله العظيم. قبل يصير حول. اسف يلا شوف. طيب. المهم فاشترى هذني غراض كاملة مال مونيكا، تدري هاي الدعاميه مالتها ب 3000 دولار، ها السكن ب 700 دولار، مال شنو هاي؟ قال ياسر فوق اني بس الباكر اجي اخذهن، حط لي اياهن فوق بالغرفة الفوق. فصحت الشقة قلت له صعدهم فوق بالغرفة الفوق. قال لي okay. دمرني، حموت حنجلط من وراه والله، اكو اثنين حنجلط من وراهم. المهم جاب لي الغراض واجى. ثاني يوم اجيت كان يجيني شقليلو، قال لي تعال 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 تعال. قلت له شكو؟ قال باوع. جاب لي تخت مال الحمام بلاستيك. قلت له شنو؟ قال هاي تخت مال حمام بلاستيك. قلت له احنا دوش. قال تفيد. قلت له زين. جاب هاي اللي تنحط بيها صابونه تتشكل ماكو بلاستيك. قال لي هاي بلاستيك. قلت له إيه. جاب لي نجانه. قال لي هاي نجانه. قلت له إيه. جاب لي ماسحه. قلت له ايش بيهن هذني؟ قال بدلتهن. قلت له بشنو؟ قال هاي متخت مال حمام دعاميه عندنا فوق عتيقه بدلت بيه لم التبديل. انا دباكت هذا شاقه كذي. قلت له ايه؟ قال لي هاي الماسحه. قلت له ايه؟ قال اكو فوق اثنين هذني حمر ما اعرف وين اشكلهن، لا يشكلن بالسقف لا يشكلن طيت هي طاني هاي الماسحه. انا قلت لا كذي ها؟ لا ماكو هيك شيء. قلت له ايه؟ قلت له حبيبي وهاي مال شو اسمه؟ قال لا هاي لقيت هيك فد محفور محفور طويل كان والله مبدله بشنو بهاي مال ماسحه. قلت خل اصعد فوق. صعدت فوق كان اشوف الغراب ماكو، غراب مال مونيكا، مال مونيكا ماكو. نزلت قلت تعال ابن الكلب، قلت لك وين الغراب؟ قاعد اعوفك اعوفك باوع هاي القعاده ما عندنا جهال. قلت له شنو؟ قال هاي بالمحبس مالتك. هذا عبود، عبود اثنين يجلطوني، اثنين راح عبود جا واحد يخطب بنته. يا هذا باوع علي كاظم، كاظم مدلل بس عبالي لا لا هو راح ينجلط من ورا اثنين، هو قال من ورا اثنين، عبالي انا واحد ثاني مو بنخته ضحك، انا قلت عباله هو حنجلط من وراه، هو هذا حيجلطني. عبود زيارة جا واحد خطاب بنته قاطع وهذا كله يتمنطق وهاي، يا هلا مرحبا تفضل. قال له يسرني ويسعدني ويشرفني امد ايدي واناسبكم. قال له يا هلا مرحبا، وبقلبه شو يقول؟ شو يرطن هذا؟ شنو بيسرني؟ اي قال له بعد عمك شو تريد؟ قال له انا جاي اتقدم واطلب ايد بنتك شرف الي. قال له بعد عمك اهلك عمامك؟ قال له لا انا جاي بوحدي، انا بنيت نفسي. قال له قاعد تشتغل؟ قال له انا بروفيسور. قال له بعد عمك الشغل مو عيب، بروفيسور ولا جدي. انا اقول لك اياه ما اعرف الفن البروفيسور. هو المهم يتمنطق، المهم والله هسه نسمع مهند، لان مهند هسه قبل شوية برا. اجت واحدة. انا حكيم قال لنا عندنا واحدة كلش قوية. يلا ثلاثة مديرية ما تكذب، مديرية تعرف شنو؟ معمل مصدرين للشرق الاوسط كليته. فثلاثة واحد من عندهم قال عندي فلوس اقدر اشتري قارة اسيا شلع. هذا باله مصري قارية. الساعة مو يصيح عليك مصري. الثاني قال لهم لا اشتري اسيا واوروبا. لا مو المصري مال الحكيم بعده بعد بيروح حاله خطره، حالته خطره. الثاني قال اشتري اسيا واوروبا، الثالث قال لهم من قال لكم ابي عاني. حلو زين حلو ردوا هذا السطح. بعدين بالتلفزيون تفتحوه. لا اكو واحد بالتلفزيون من تتفرجوا واحد واقف هو حبيبته جوا غرفة بناية فوقف يحكي وياها، يقول لها لازم اشوفك اني. قالت له ما اقدر والله اليوم جمعه وكذا واهلي. قال لازم نروح للزوراء احنا. قام يحكي لها ويقرا لها وكذا، لازم اشوف، يتكي على الحائط ويحكي. يحكي لها تقول له ما اقدر يعني اهلي موجودين الجمعة هذا. فورا شوية ولد طلع فتح باب الشقة قال له حبي انا اروح اكل الزوراء بس يدك من الجرس. ردها نصر ردها استاذ كاظم. لا ردها كاظم. لا نصر كاظم ضام وحده اليه. لا بالنيابة عني، نيابة عن نصر. هذا واصل قلنا واصل. عبود راح للبصره. عبود من طريق يعني بالطريق من طريق شنو؟ روح قم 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 بابا قم 4 قم قم. لا مو انا سويت حتى ما حد يشمت. بيروح اي اليوم الحلقة بالطوارئ. فهو شنو؟ هو من النوع اللي ينام بالطريق. الحلقة بالطوارئ. بختك ها النوع ينام. اول ما مشت السيارة ذب العقال قال يا الله نام قعد. باوع لقى واحد وراه ياكل برتقال. من ذول ما كل شو اسمه؟ شلون يذب النوعي؟ هيك قال يجوز هسه يخلص البرتقال. مشوا عبروا الكوت نفس الشيء. عبود ما نايم صارت هنا عيونه. مشوا عبروا ماكو. باوع علي قال بعد عمك ما جايب موز تفاح. قال له لا عم ليش؟ قال له ولك الحب مال برتقالك زرف رقبت الزرف من النعاله رجلت. صار ياكل من الحب برقبته. زين شوف هاي الصفحة وليد. خلينا نشوف هاي الصفحة. هاي الصفحة خطيه. صفقوا لها للصفحه هاي اشتعلت الصفحة. حرامي دفر على بيت. واقل الفلوس والذهب، فراد يقتل رجال وزوجته، راد يقتلهم. بعدين فكر قال خل اشوف شنو اسوي. قالها المرأة شو اسمك؟ قالت له مديحة. قالها لا انت على اسم امي الله يرحمها. وانت شو اسمك؟ قال له انا ابراهيم، ودلعوني يسموني بديحه. حلو حلو. اكو واحد. ايه. هاي كذب على صاحبه، ايش قال له؟ قال له فديو هاي ذاك لوتي، قال له رحت للصحراء، قال له ايه، قال له طلع لي اسد، قال له ايه، وبعدين قال له خذيت وين الباب؟ قال له ايه صحراء وين بيها باب؟ قال له صعد فوق الشجرة، قال له ايه صحراء وين بيها شجرة؟ قال له خذيت فوق الشباك، قال له ايه صحراء وين بيها شباك؟ قال له كان تحت. حلو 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 حلو. ايه. طبعا اوجه لكم تحية باسم، اوجه لكم تحية باسم تجمع شباب بغداد. يا هلا بك. حاب احيي قناة السومرية على الاعلانات اللي ضد الطائفية. الله يبارك فيك، شكرا. ودعم هذا التوجه مالتها، وشاكرين احنا جهودها، وارجو ان تكثفوا من هاي الجهود، وقناة السومرية دائما سباقه بهيج اشياء. وانا تحياتنا الى كل ال group. حياك الله. تحياتنا. حياك الله. تحياتنا ايضا جامعه الاسراء، كليه الاسراء مو؟ تحياتنا لهم. بس حلوات زين. حبايبي خلص وقت البرنامج اكيد وياكم، كنا نتمنى ان وقت البرنامج يكون اطول. ولو قاطعك بقى بس نصر نطلبه واحدة. الحلقة الجاية، الحلقة الجاية، الحلقة الجاية، الحلقة الجاية. زين طياه واحدة هاي. زين واصل قول لي. اكو واحد ابله مصري مهند عدنان. لا لا حلو حلو. حلو. تعادل تعادل. كل الحب لكم، ان شاء الله نلتقيكم بالحلقات القادمة باذن الله تعالى. كل التقدير لكم، الله يحفظ العراق، كل العراقيين. آمين. يا ربي ان شاء الله يحمي العراق من كل اذيه ومن كل شر باذن الله تعالى. شكرا جزيلا لحضورك مهند عدنان، تحياتنا لك فنان مهند عدنان. ايضا اجمل تحية حلوة للفنان اكيد كاظم مدلل. ايضا اطيب واحلى تحية لمطربينا الشابين الرائعين حكيم والبحار الكبير البحار نصر البحار. تحية الى جمهورنا اللي حاضر هنا بالاستوديو، ايضا تحية لفريق العمل ولكل المشاهدين وصديقنا عباس الابيض ابو حسام. نلتقيكم انا وياسر بحلقة جديدة وبرنامج اكو فد واحد. الى اللقاء.